كاينين بزاف ديال الاغاني الشعبيه اللي كبرنا عليهم، ولكن ماشي كاملين فيهم عندهم حكايه حقيقيه بحال هذه. الاغنيه اللي عامله ضجه هاد الايام اغنيه ميلوده بنت دريس، ماشي غير كتغنى في الاعراس والمناسبات. هذه قصه حزينه اللي تحولت لرمز في المغرب الكبير بالكامل، واليوم غادي نحكيها لكم من اولها حتى لاخرها. خليكم معايا. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي. الا كنتي اول مره كتشوفني، مرحبا بك في العائله، وما تنساش تشارك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد. اغنيه ميلوده بنت دريس كتبقى من اشهر واقوى الاغاني الشعبيه اللي عرفوها المغاربه في القرن العشرين. القصه ديالها بدات في واحد البلاد المغاربيه في النص الثاني من القرن الماضي، وانتشرت بالزربة ما بين الجزائر والمغرب، ومن بعد ولات معروفة حتى في المشرق والخليج. الأغنية تغنت على ألسنة بزاف ديال الفنانة. الشيخ علي التنساني غناها أول مرة في 1943 بعنوان خديجة. من بعد بوشعيب البيضاوي في بداية الخمسينات سماها ميلودة بنت دريس، وفي الستينات جا الفنان بوثلجة بالقاسم وغناها بعنوان ميلودة فين كنتي، وهو باقي ما كملش حتى 14 سنة من عمره. وحتى الشيخة فاطمة الزحافة كيقولوا أنها كانت من الأوائل اللي غنوها، ومن بعد تبعوها الشيخة الريميتي، ولاد البعزاوي وآخرين. واش القصة حقيقية ولا أسطورة؟ هنا فين كاين الخلاف الكبير. كاين اللي كيقول انها وقعت بصح في الاربعينيات، وكاين اللي كيشوفها مجرد حكايه صاغوها الشيوخ باش يعطيو بها دروس اخلاقيه. ولكن المؤكد هو ان الاغنيه انتشرت بزاف، حيث المأساة اللي فيها قويه وضاربه في القلب. وكاين حتى روايات مختلفه كتقول بلي القصه ديال ميلوده كانت مزوجة وعندها ولد صغير سميتو سعيد. ميلودة كانت مرا زوينة بزاف، وجمالها خلاها عرضة للمكائد والتحرش. ومن هنا الروايات كتفرق. الرواية الأولى كتقول أنها خانت رجلها بمحض إرادتها ودخلت في طريق الخيانة. والرواية الثانية واحد الضابط فرنسي افتتن بجمالها ودبر ليها مكيدة، جبدها للغابة بحيلة وقال لها أن رجلها تعرض للحادث، من بعد سقاها بالخمر حتى غابت على الوعي. وبعد ما نال الجناس ديالو تركوها وهربوا. ومنين فاقت ميلودة لقات راسها بلا ولدها، وما بقى قدامها غير الأحشاء ديالو اللي افترسهم الدياب. الأغنية كتقول: من هاد الصدمة ميلودة جنات وولات كيضرب بها المثال. جيرانها شهروا بها، المجتمع ما رحمهاش وما غفرش ليها، ولكن وصفوها بالخبل والفضيحة. الأغنية هنا كتقول: وهذا الشيء كيبين أنها كانت مرة فاتنة بزاف، وهو ما جعلها مطمعا للرجال. رواية بوشعيب البيضاوي وولاد البعزاوي في نسخة ديالهم ميلودة كانت كتقاوم الإغراءات، ولكن في الأخير خضعت للخطيئة مع خليلها. كانت كتستغل غياب راجلها في الليل وكتخرج تسهر وتشرب باش ما يفضحها حد. كانت كتاخد ولدها معها للغابة وكتخليه بعيد. واحد الليلة سكرات بزاف ونسات ولدها، في الصباح لقات غير طرافو مفترسة. الأغنية هنا كتقول:
بعد ما اعتقلوها وتعرضت للتنكيل والتعذيب اللي كان معمول به في ذاك الوقت، حتى وقفوا بها في المحكمة. منين شافها القاضي وشاف جمالها تصدم، ولكن زينها ما فادها بتا حاجة في هذه اللحظة، لحقاش ما حماهاش من العقاب، تحكمت بعقوبة حبسية مشددة. وهنايا فين غناو وقالوا ربي كيف نعمل وكان وليدي مات، اللي في الغابة باقي وقيل دوا الحطابة. ومع ذلك بزاف من الناس تعاطفوا معاها وغناو كاملين. ما عندك ما ديري هادي الشي كان مكتوب عليك، ما جيت تغيب الصبر مولانا يفرج عليك. اختلافات جغرافية وقصصية، الروايات كتفرق حتى في المكان، شي كيقول انها وقعت في غابة المعمورة، واخرين كيأكدوا انها كانت في غابة ضواحي الدار البيضاء، والبعض كيرجع انها كانت في تلمسان في الجزائر، خصوصا وان بزاف ديال الشيوخ المغاربة كانوا كيمشيو يتاجروا ويتمدوا في هذه المنطقة. الاغنية كلماتها كتختلف من شيخ لشيخ ومن منطقة لمنطقة. في المغرب الشرقي والشمال عندها لحن خاص، في الجزائر والمغرب الغربي كيتغناو بها بطريقة أخرى، حتى في سلطنة عمان سمعوا بها في الثمانينيات ولكن باسم آخر وروايات مختلفة. البعد التحضيري في الأغنية الشعبية، الأغاني بحال ميلودا بنت دريس ماشي غير وسيلة للتسلية، كانوا الشيوخ والشيخات كيوظفوها بحال وسيلة تحضير وتوعية، كتحضر من الخيانة والغدر، كتبين عواقب القرارات الغلط، وكتخلط المآسي باش الناس يتعلموا منها. وهذا كيعني أن الأغنية الشعبية في ذاك الوقت ما كانش مجرد طرب، ولكن كانت مدرسة اجتماعية كتربي وتنبه وتوثق الأحداث. المتفق عليه في كل شيء هو أن ميلودا فقدت عقلها بسبب هذه الفاجعة، وعاشت مأزومة حتى ماتت. أغنيتها ما بقتش مجرد فن شعبي، ولكن ولات ذاكرة جماعية غادي تبقى خالدة جيل من مور جيل. وهذه كانت القصة ديال اليوم، نتمنى تكون نالت إعجابكم وعطاتكم فكرة على جزء من تراثنا الشعبي اللي ما خاصوش يتنسى. إلا عجبك الفيديو ما تنساش دير لايك وتخلي لي الرأي ديالك في كومنتير، واش باغي نجيب لكم قصص اخرى بحال هادي. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلوكم الفيديوهات الجايه. وشكرا.